بقول لك ايه، لو هتفضل تحرق وتقول كلام زي اللي انت كل مره بتقوله ده فيبقى احسن لك تمشي. اللي انت شايفه اعمله يا خالد، بس انا وعيتك وقلت لك عشان ما يحصلش مشاكل بعد خليها كده. لنفسك يا حبيبي. انا قلت لك اهو، واللي انت شايفه في الاول والاخر انت الكبير واللي انت شايفه. قابل يا عم، يا ريت جبنا في صورة ربع جنيه. اللي جابك هنا يا خالد؟ ايه اللي جابني هنا؟ اه اللي جابك هنا، ده لك نص الارض وانا اللي بزرعها، يبقى ما عدتش تيجي هنا. طب بص بقى، اوه انا كلامي بتاع المره اللي فاتت الظاهر كده ما جابش معاك فايده، وانا قلت لك ما اشوفكش هنا، صح ولا لا؟ انت عارف ومتاكد ان انا مش هسيب الارض واقفه، وحتى الدور اللي فات ما عادش